بسم الله الرحمن الرحيم والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع درس جديد من دروس تربية الأولاد في الإسلام، وهذا الدرس يأخذ طابعاً عاماً متعلقاً بحقيقة الأدب. ذكرت لكم من قبل أن الإسلام عقائد وعبادات ومعاملات وآداب. عقائد وعبادات ومعاملات وآداب. أما الشيء البارز والواضح والصارخ في المؤمن أدبه، وهذا ما يشير إليه ما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: أن أدبني ربي فأحسن تأديبي. إذن هذا الأدب ما تحليله وما طبيعته؟ الحقيقة الأدب له طريقان: طريق تعليمي وطريق إشراقي. طريق تعليمي وطريق إشراقي. فأنت حينما تطلب العلم يقول لك: إذا دخلت فسلم، إذا أكلت فسمي، إذا عطس أخوك فشمته. هذه معلومات نتلقاها بالتعليم: آداب الطعام، آداب الزيارة، آداب عيادة المريض، آداب السفر، آداب الزواج، آداب إلى آخره. كل نشاطات المؤمن في معها ملحقات متعلقة بالآداب. تزور مريض، العيادة فواق ناقة. آداب أن تزور أخاك، ينبغي ألا تقف أمام الباب هكذا، أن تعطي ظهرك للباب، لعل امرأة فتحت الباب فجأة. يعني في تفاصيل كثيرة جداً عن موضوعات كثيرة جداً متعلقة بالآداب. فهذا الجانب من الآداب جانب تعليمي. لذلك الأب الكامل كلما رأى ابنه تجاوز حده، جلس جلسة غير مؤدبة: يا بني اجلس هكذا. أكل الطعام بشكل غير مؤدب، طاشت يده في صفيحة الطعام، فقال: كل مما يليك، كل بيمينك وكل مما يليك. لو أنك تتبعت أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم المتعلقة بالآداب لوجدت كل أحاديث رسول الله هي توجيه لطيف لإنسان أخطأ أمامه. طبعاً هو مشرع، لأنه لو سكت عن شيء أصبح هذا الشيء صحيحاً. النبي وحده كلامه سنة، وفعله سنة، وإقراره سنة. يعني شاب مشى أمام أبيه، أنت قد تنصحه وقد لا تنصحه، لكن النبي قال: لا تمشي أمامه، ولا تجلس قبله، ولا تستسب له. والله أيها الإخوة، لو تتبعتم شمائل النبي، أي الآداب التي تحلى بها، أو لو تتبعتم التوجيهات النبوية لأصحابه الكرام في كل المجالات من زاوية الأدب، نعم، لوجدت أن المؤمن هو الإنسان الأول في الأرض الكامل، في زواجه، في علاقته بزوجته، بأمه، بأولاده، بالكبير بالصغير، بالقوي بالضعيف، في صحته، في مرضه،
في حله، في ترحاله، في أفراحه، في أحزانه. هذه الآداب ربع الدين. والآداب الشيء الظاهر من المؤمن، صلاته بينه وبين ربه، صدقته بينه وبين ربه، قيامه لليل بينه وبين ربه. أما الذي بينه وبين الناس هو الأدب. يعني الصفة الصارخة في المؤمن أنه مؤدب، مؤدب بجلسته، مؤدب في بيته، مؤدب في ثيابه، مؤدب في كلامه، مؤدب عند غضبه، مؤدب عند رضاه، مؤدب في أفراحه، مؤدب في أتراحه. الآداب ربع هذا الدين، ربع هذا الدين. فلذلك الآداب لها طريقان: طريق تعليمي، أنت كأب، كمعلم، كموجه، كمرشد، كقائد، كخطيب، كمدير دائرة، يعني يجب أن توجه من حولك إلى الموقف الأديب. يعني واحد جالس عند صديقه في دفتر يفتحه، هذا من سوء الأدب. لماذا تفتح هذا الدفتر؟ هذا من خصوصيات صديقك، هل سمح لك أن تفتحه؟ أو يفتح الدرج، كيف تفتح الدرج؟ فلذلك كلما ارتقيت تكون أديباً أكثر. يعني دخلت إلى بيت، لا تجلس قبالة باب الغرفة وهو مفتوح، فإذا مرت امرأة لا تدري أن عند زوجها ضيفاً تراها كما هي، وقد تكون في بيتها متبذلة في ثيابها، اجلس باتجاه الحائط. أنا أضرب لكم بعض الأمثلة، والله لا أبالغ، لو تتبعت توجيهات النبي عليه الصلاة والسلام التي تتعلق بالآداب لوجدتها بعشرات الألوف، بحيث أن هذا المؤمن ملك، ثيابه محشومة، كلامه محشوم، لا يتكلم بكلمة فاحشة ولا بذيئة، ليس بالفاحش ولا المتفحش، ما في عنده طرفة جنسية مثلا، ما يذكر العورة باسمها أبدا. يعني بعض الآداب. قال يا بنيتي، فتاة ترتدي ثيابا شفافة، قال يا بنيتي إن هذه الثياب شوف تصف حجم أي كلمة من أعضاء المرأة تثير الشهوة، إن هذه الثياب تصف حجم عظامك. كلمة عظام لا تثير الشهوة أبدا. شوف الأدب، القرآن علمنا الأدب، قال أو لامستم النساء. قد يفهم الطفل أنه لامس النساء يعني وضع يده فوق يد زوجته، إلا معنى آخر بالقرآن الكريم. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا. حتى الصحابيات كن على مستوى من الأدب مذهل. يا أمير المؤمنين، نعم. قالت له إن زوجي صوام قوام. ما انتبه، قال له بارك الله لك بزوجك. فقال له سيدنا علي إنها تشكو زوجها سيدي صائم في النهار قائم في الليل. يعني شوف الأدب. مرة امرأة متبذلة في هيئتها رأتها السيدة عائشة، قالت لها ما قصتك؟ قالت إن زوجي صوام قوام. فالنبي استدعى زوجها وقال له أليس لك بي أسوة؟ أعطاه توجيه معين. فجاءت في اليوم التالي إلى السيدة عائشة نضرة عطرة، قالت لها ما الذي حدث؟ تبدل الأمر، اسمع الجواب. قالت أصابنا ما أصاب الناس. والله أحياناً أتتبع أقوال الصحابة تجد أدب مذهل. سيدنا يوسف
قال وقد أحسن بي أمام إخوته الذين وضعوه في غيابة الجب ليموت، وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن. ما ذكر الجب. أيهما أخطر، السجن أم الجب؟ الجب مظنة موت، أما سجن فقدت حريتك فقط، لكن تأكل وتشرب وأنت آمن. أنا الذي أراه أن الذي يبدو من المؤمن هو أدبه مع الله، أدبه في بيوت الله، أدبه مع كتاب الله، أدبه في بيته، في ثيابه. يعني ما بعتقد مؤمن يخلع ثيابه أمام أولاده أبداً. ما بعتقد مؤمن يرتدي ثيابه أمام أولاده، بالطريق يخلع الثياب الأولى يرتدي ثياب ثانية، إلا وقد أغلق الباب. يعني مرة حدثني أخ قال لي جاءت أختي إلى عندنا ودخل ابنها إلى غرفة النوم، قال لي أنا سأخلع القسم العلوي من ثيابي. هذا الطفل من شدة أدبه، من كثرة ما تلقى توجيهات رائعة، فخرج من الغرفة فوراً، لأنه رأى خاله يخلع ثيابه العلوية مبدئياً، وفي تحت قميص يعني كامل. لكن الأدب جميل جداً. أنا أخاطب الآباء الأمهات، يعني أحياناً الطفل يأكل بشكل عشوائي، يأكل بشكل يدعو إلى الاشمئزاز، فيا أيها الإخوة، بطولة الأب أن يؤدب أولاده. لأن يؤدب أحدكم ولده خير له من أن يتصدق كل يوم بصاع. يعني من أعظم الأعمال تأديب الأولاد. هذه الكلمة ينبغي ألا تقولها، هذا الموقف ينبغي ألا تقفه، هذه الجلسة ينبغي ألا تجلسها، هذه النظرة ينبغي ألا تستخدمها، دفع الباب بعنف هذا سوء أدب من الإنسان. نعم. هذا الأدب الكسبي، الأدب التعليمي، الأدب على أثر توجيه من معلم، من أب، من أم، من مدير دائرة، من خطيب مسجد، من داعية، من مرشد إلى آخره. لكن في أدب من نوع آخر. أنت حينما تتصل بالله اتصال حقيقي، حينما تقبل على الله إقبالاً حقيقياً، لا بد من أن تشتق من الله مكارم الأخلاق. الأدب الأصيل الحقيقي الذي لا يتأثر لا برخاء ولا بشدة ولا بعداوة ولا ببغضاء ولا بفقر ولا بغنى. يعني أغلب الظن إذا الإنسان ببحبوحة ودخله جيد وما عنده مشكلة، تلاقيه لطيف، very nice، بصير ناعم. أما حينما تهدد مصالحه يغدو وحشاً. والله عز وجل أرانا من هو الغرب. الغرب بلد القيم سابقاً، الحرية، الديمقراطية، حقوق الإنسان. فلما مست مصالح الغرب انقلب إلى وحش كاسر. فهذا الأدب الكسبي أساسه التعلم، والمتعلم قد يطبق وقد لا يطبق. الأدب الإشراقي أساسه الاتصال بالله. هذا هو الأدب الحقيقي. هذا لا يتأثر ولا يتبدل ولا يزيد ولا ينقص، لا يتأثر لا بالغنى ولا بالفقر ولا بالقوة ولا بالضعف ولا بالزواج ولا بعد الزواج ولا قبل الزواج ولا في الصغر ولا في الكبر. آداب أصيلة. وإنك لعلى خلق عظيم. متمكن من هذه الأخلاق. يعني المؤمن يشبه سفينة عملاقة لا تؤثر فيها الأمواج،
وغير المؤمن يعني استفزاز بسيط يسب الدين أحيانا غير المؤمن. أخواننا الكرام، الطريق الذوقي أساسه الاتصال بالله. الطريق الذوقي أساسه الاتصال بالله، والدليل إن مكارم الأخلاق مخزونة عند الله تعالى، فإذا أحب الله قوماً منحهم مكارم الأخلاق. هي الأخلاق الأصيلة، هي التي تنفع المؤمن في الدنيا والآخرة. لكن في أخلاق ثالثة، رقم 3، هي أخلاق لا علاقة لنا بها إطلاقاً في هذا الدرس. أخلاق الأذكياء، ذكي جداً، فإذا تواضع ينتزع إعجاب الآخرين وحقق مصالحه معهم. إذا وفى بوعده يستطيع أن يبيع أكثر، إذا أتقن عمله يربح أكثر. الأخلاق الناتجة عن ذكاء الإنسان والتي تصب في مصالحه هي أخلاق الأذكياء. هذه ليست محل بحثنا إطلاقاً. أنتم تسمعون أحياناً أنه فعل هذا النائب كذا لينجح في الانتخابات. الكمال وحده من أجل الانتخابات، قام بشن هذا العدوان من أجل الانتخابات. فالإنسان حينما لا يعرف الله يعبد ذاته. أي شيء يرفعه، يمنحه منصباً رفيعاً، يمنحه كرسياً في المجلس، فيبذل الغالي والرخيص وبيقيم ولائم وعزائم وبيتواضع من أجل أن يصل إلى الكرسي في هذه النقابة أو في هذه الغرفة أو في هذا المجلس، حتى في مصالح كثيرة تحقق عن طريقه. فموضوع أن تكون صادقاً أو أميناً محققاً لبعض الكمالات البشرية من أجل أن تنتزع إعجاب الآخرين وأن تحقق مصالحك معهم، هذا الأدب ما له علاقة بدرسنا إطلاقاً. هذا أدب الأذكياء وأدب تجاري، والغرب برع به براعة مذهلة. يعني بتلاقي حقوق الحيوان عم يبيدوا شعوب بأكملها، براعي حق حيوان، حق كلب. أحيانا شعب بأكمله يباد ويرعون حق كلب. الأخلاق الأذكياء، أخلاق المصالح، أخلاق الانتخابات، هذه أخلاق ساقطة عند الله، لا تقدم ولا تؤخر، سلوك ذكي هدفه تحقيق مصلحة. الآن الآداب التي أساسها الذوق تأتي من أين؟ من الصلاة. نحن أحياناً لا نقدر قيمة الصلاة. الله عز وجل قال: وأقم الصلاة لذكري. هل تستطيع أن تقبل أن إلهاً عظيماً أمرك أن تؤدي كل يوم 5 مرات الصلوات من أجل أن تقف وأنت ساهٍ أو لاهٍ تقرأ قراءة شكلية وتركع وتسجد وخيالك يسوح ويبحث عن مشكلاته ثم تسلم؟ هذا العمل هل تقبله عبادة لله عز وجل؟ الله عز وجل قال: وأقم الصلاة لذكري. هل تذكره في الصلاة؟ قال: واسجد واقترب. هل تحس بالقرب من الله في الصلاة؟ قال كما ورد في بعض الآثار: ليس للمرء من صلاته إلا ما عقل منها. والآية التي نسخت: لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. فالذي إذا صلى لا يعلم ماذا قرأ هو كأنه سكران. العبادة الأولى التي لا تسقط بحال، هذه العبادة من أجل أن تشتق من الله الكمال. فلذلك لما قال الله عز وجل:
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. قال بعض العلماء: ذكر الله لك وأنت في الصلاة أكبر من ذكرك له. إنه إن ذكرك منحك الكمال، منحك الحلم، منحك الحكمة، منحك الرضا، منحك العفاف. يعني بصراحة الفرق بين واحد أمي وواحد معه دكتوراه، قلم بالجيبة بنحط، هذا الفرق شيء مضحك. هذا دارس 35 سنة، 35 سنة دراسة، معه ابتدائي وإعدادي وثانوي وليسانس ودبلوم عامة ودبلوم خاصة وماجستير ودكتوراه. دراسة 35 سنة، ودراسة ليلا نهارا، وتحقيق وتأليف ومتابعة ومراجعة وحفظ وأداء امتحانات، حتى وضع إلى جانب اسمه دال. هي الدال بقابلها قلم حبر بالجيبة. أيام إذا واحد يعني مو متعلم بيحب يحط كم قلم بجيبته هيك، أيام بيحط 6 أقلام، وبيحط مكتبته الكتاب بالعكس بيحطه. الأخلاق شيء آخر. قال: ذكر الله لك وأنت تصلي أكبر من ذكرك له. إنه إن ذكرك منحك الحكمة، ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. إنه إن ذكرك منحك الحلم، كاد الحليم أن يكون نبيا. إنه إن ذكرك منحك الرضا. إنه إن ذكرك منحك الكرم، الشجاعة. محاسن الأخلاق، مكارم الأخلاق مخزونة عند الله تعالى، فإذا أحب الله عبدا منحه خلقا حسنا. يعني بصراحة إذا ما كانت أخلاقك صارخة، ما علامة إيمانك؟ هذه الأخلاق. المؤمن أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. إذن أيها الإخوة، الأخلاق الإشراقية الأصيلة التي ينبغي أن نتخلق بها هي أخلاق الصلاة. المتصل بالله اشتق من الله الكرم، الحلم. الآن فكرة مهمة جدا. الله عز وجل قال: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. يعني الله عز وجل أسماء حسنى، يعني كريم، يعني حليم، يعني عفو، يعني رؤوف، عليم، غني، قوي. فأنت حينما تشتق كمالا منه وتعامل عباده بهذا الكمال تتقرب إليه. إذن الله عز وجل لا يتقرب إليه إلا بكمال مشتق منه من خلال الصلاة. هذا الكمال تعامل به من حولك من الناس يقبلك الله عز وجل. الكريم يحب الكريم، والحليم يحب الحليم، والوفي يحب الوفي. فهي الآداب التي نسعى إليها، الأب والأم والمعلم والموجه والمدرس والخطيب والداعية والمدير، هي أخلاق الاتصال بالله، أخلاق القرب، أخلاق الحب. أخواننا الكرام، الأخلاق التعليمية تقرأ الآداب، تقرأ شمائل النبي، تقرأ أي كتاب في الآداب، بحوث وأدلة وآيات وأحاديث وقصص ومواقف، شيء رائع جدا. هي تعلم، تتعلم، إما أن تطبق ما تعلمت أو أن تنسى، إما أن تطبق ما تعلمت أو في حين الغضب تنسى كل الذي تعلمته. فإذا أردنا أن نؤكد على خلق معين فهو الخلق المتعلق بالإشراق من خلال الاتصال بالله عز وجل.
طيب ممكن أعطيكم فكرة دقيقة جدا. لو فرضنا إنسان في حكم شرعي ما تعلمه، لكنه موصول بالله صلة قوية جدا، صدقوا ولا أبالغ، يطبق هذا الحكم الشرعي دون أن يعرفه ذوقا. يعني في نهي شديد جدا أن يخلو رجل بامرأة، لا تحل له طبعا. لو أنه إنسان هالتوجيه ما قرأه إطلاقا، لكن له صلة بالله قوية جدا، فدخل لبيت أحد أقربائه، بيت ابن عمه، قالت له الزوجة تفضل، توهم أنه في البيت، ثم علم أنه خارج البيت فبينسحب رأسا. يعني ذوقه العام لا يسمح له أن يكون مع امرأة لا تحل له في البيت. فأنا متأكد أن الإنسان حينما يتصل بالله عز وجل قد يصل إلى مستوى من الذوق يحمله على تطبيق منهج لم يطلع عليه أبدا. نعم العبد صهيب، لو لم يخف الله لم يعصه. يعني ما في أشياء كثيرة أملاها عليك الذوق ثم وجدت أن الحكم الشرعي كما فعلت، هذا شيء مؤكد. أشياء كثيرة أملاها عليك الذوق، بعد حين قرأت حكما شرعيا. يعني أذكر مرة أنه كنت في سفر، أردت أن أصلي فإذا خلفي 20 شخص في بلدة متطرفة في الشمال. أنا غلب على ظني أنهم لا يعرفون ما معنى المسافر أنه يصلي ركعتين الظهر، فإذا سلم يقول أتموا صلاتكم فإني مسافر. خشيت أن يضطربوا فأتممت الصلاة حتى ما يكون في خطأ. أثناء مطالعتي لبعض الأحكام الفقهية وجدت إذا غلب على ظنك أن الذي خلفك قد يضطرب إذا تركت الصلاة من ركعتين لأنك مسافر وأمرتهم أن يتموا لأنك مسافر، فإذا غلب على ظنك أنهم سيضطربون ينبغي أن تتم الصلاة. أشياء كثيرة تأتيك ذوقا، تجد هناك حكم شرعي. يعني مثلا في بعض الأحكام الفقهية الإنسان لا ينبغي أن يخلو بكنته الشابة إذا كان زوجها غير موجود. يعني هي بابن عابدين موجودة. أنا أعرف أناسا يعني إذا كان دخل لبيت ابنه وابنه غير موجود، يعني بلا بجي مرة ثانية، لعل أنه هالشابة وهو له وضع معين حتى ما يكون في أي إشكال، فلا يسمح لنفسه أن يخلو. يعني هي تحل له أن يخلو بها، أن هي من زوجة ابنه، لكن الأولى أن يكون ابنه في البيت. هي بعض الاجتهادات طبعا هذه. فالنقطة التي ذكرتها الآن أنه أنت أحيانا ممكن أن تستنبط حكما شرعيا ذوقا ثم تفاجأ أن هذا الذي فعلته ورد في بعض الشمائل النبوية. لذلك في آية قرآنية تؤكد هذا المعنى: يفرحون بما أنزل إليهم. هو الصحابي الكريم بعد اتصاله بالله الشديد ارتقى مستوى، فإذا جاء حكم شرعي في القرآن وفق ما ارتقى إليه يفرح. يفرحون بما أنزل إليهم. طبعا القرآن الآية حينما تنزعها من سياقها لها معنى مستقل، وقد يكون لها معنى في السياق آخر، أما لو نزعتها من سياقها لها معنى آخر. يعني مثلا ومن يتق الله يجعل له مخرجا، هذه الآية سياقها في موضوع الطلاق، يعني من يتق الله في تطليق زوجته فيطلقها طلقة أولى ثم ثانية ثم ثالثة يجعل الله له مخرجا إلى إرجاعها. أما الذي يطلق طلاق بدعي هذا خالف منهج رسول الله في الطلاق،
فعندئذ في بعض المذاهب لا سبيل إلى إرجاعها. من يتق الله يجعل له مخرجا. انزع هذه الآية من سياقها بينكتب عليها مجلدات. من يتق الله في تربية أولاده يجعل الله له مخرجا من عقوقهم. من يتق الله في كسب ماله يجعل الله له مخرجا من إتلاف المال، وهكذا. فأحيانا الآية في سياقها لها معنى، فإذا نزعت من سياقها لها معنى آخر. فيفرحون بما أنزل إليهم، ارتقت نفسه فجاء القرآن موافقا لما في نفسه. أيها الإخوة، الإنسان في نزعة فردية ونزعة اجتماعية. النزعة الفردية يحب أن يؤكد ذاته، يعني الله عز وجل أمرك أن تستيقظ إلى صلاة الفجر، وجعل طبعك محبا للنوم. الطبع هو النوم، والاستيقاظ تكليف، في طبع في تكليف. الطبع أن تأخذ المال، والتكليف أن تنفقه. الطبع أن تخوض في فضائح الناس، والتكليف أن تصمت. الطبع أن تملأ عينيك من محاسن المرأة الأجنبية، والتكليف أن تغض البصر. هذا التناقض بين الطبع والتكليف هو ثمن الجنة. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الآن الطبع فردي، طبع فردي، والتكليف تعاوني. فالإنسان بين الفردية وبين الاجتماعية. في عندك نزعة فردية ونزعة اجتماعية. بتحب تنجح لحالك وكل من حولك يرسب، بتحس بنشوة مثل الطاووس. لكن النزعة الراقية أن تفرح لنجاح كل من حولك، هي نزعة أرقى. فالإنسان في عنده حاجة إلى الحب، وأي إنسان لا يشعر بحاجة إلى أن يحب أو إلى أن يحب ليس من بني البشر. فالحاجة إلى الحب حاجة أساسية، لكن المؤمن بطل عرف من ينبغي أن يحب. كلمة عيد الحب تعني شيء لا يرضي الله إطلاقا. قد تكون علاقة محرمة، قد تكون زنا باسم الحب. أما المؤمن يحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. يعني ما في موضوع متأصل في المؤمن كالحب. الحب في دمه يمشي، يحب الله، يحب رسول الله، يحب أصحاب رسول الله، يحب التابعين، يحب المؤمنين، يحب العلماء، يحب بيوت الله، يحب القرآن، يحب الأعمال الصالحة، يحب التواضع. كل شيء كامل يحبه. فالحب أصل في الدين. والذي لا يجد نفسه بحاجة إلى أن يحب أو إلى أن يحب ليس من بني البشر أصلاً. لكن هذا الحب الراقي مسخ إلى حب محرم يحتفل به العالم كل يوم. في حاجة إلى التقدير، تأكيد الذات، أن تكون محترم، لك قيمتك، لك بصمة، يشار لك بالبنان فلان مثلا، تحت المنصب رفيع. هذا حاجة بالإنسان، حاجة إلى التقدير، إلى تأكيد الذات. عندك حاجة إلى الأنس، مهما كان بيت فخم وحدك يقول لك لا بدي أقعد مع واحد. الأنس حاجة اجتماعية أساسية. الإنسان بيأنس بأهل بيته، بأولاده، بأقربائه، بأصدقائه، بزملائه بالعمل، يحب يجلس مع الناس. نعم، في عندك حاجة يكون لك سند قوي، لك ابن عم معك رقم هاتفه، يحتل منصب رفيع، بتحس بطمأنينة. تحتاج أنت بحاجة إلى من تتقوى به وأن تحتمي به ويلبيك عند الطلب. أنت بحاجة إلى الأمن.
هي كلها حاجات اجتماعية، وبحاجة إلى أن تأخذ من غيرك أفكار، خبرات، علوم، نعم، بحاجة إلى تحقيق إنجاز إلى آخره. في عندك حاجة فردية، فالذي يحصل الإنسان ما دام الحاجة الفردية محققة والحاجة الاجتماعية محققة، في تناسق وتناغم بينهما. بس أحياناً لا سمح الله ولا قدر لك سمعتك، عارك صديقك بيت، هي بأزمات الإيجار السابقة، وقت كان القانون يحمي المستأجر كائناً من كان، فعارك بيته شهر، وأنت بعد 8 سنوات قلت له هذه المحاكم أمامك، أنا مستأجر. ضحيت بسمعتك وبمكانتك وبعلاقاتك وبهيبتك وبأوصافك الكاملة سابقاً من أجل هذا البيت، بيت رائع، إجرة رمزية. فلذلك الإنسان حينما تتضارب حاجاته الاجتماعية مع حاجاته الفردية قد يؤثر مصالحه الشخصية على سمعته. هذه مشكلة العالم اليوم. العالم المتحضر الراقي سابقاً طبعاً، العالم الذي يؤمن بحقوق الإنسان وحقوق المرأة والطفل، ما تكلم كلمة حينما قتل 500 طفل بغزة، ما تكلم كلمة، مصالحه مع العدو. فأحياناً تتضارب المصالح الشخصية مع المكانة الاجتماعية. انظر إلى عظمة هذا الدين، سمى بالحاجة الاجتماعية إلى مستوى العبادة. فأنت كمؤمن حينما تكون صادقاً مع أخيك ترقى عند الله، حينما تزور أخاك ترقى عند الله، حينما تعود مريضاً ترقى عند الله، حينما تلبي حاجة أخيك ترقى عند الله. فكأن عظمة هذا الدين سمت بالحاجة الاجتماعية من حاجة تلبى إلى عبادة تؤدى، سمى بالحاجة الاجتماعية من حاجة تشتهى إلى عبادة تلبى. هكذا المؤمن. لذلك المؤمن يحب، هو ما يقصد أن يحب، لأنه مطبق لمنهج الله عز وجل، ما في يكذب، دعي يلبي، سئل يجيب، سئل عن قضية ينصف. يعني سيدنا رسول الله مر أمامه الأسرى، أحدهم صهره أبو العاص جاء ليقاتله مع المشركين، وقع أسيراً، بس هو كان صهر جيد جداً. قام قال اللهم صل عليه والله ما ذممناه صهراً. شوف الوفاء، شوف الإنصاف، ما ذممناه صهراً. لذلك أعظم ما في الإيمان أن حاجاتك الاجتماعية سمت إلى مستوى العبادة، فأنت تؤدي الحاجات الاجتماعية، أنت تصدق وتلبي الدعوة وتتواضع وتعود المريض وتطعم الجائع وتكسو العاري وتزور المريض، هي كلها نشاط اجتماعي. لكن كل هذه النشاطات عند الله أعمال صالحة. فلذلك يصعب في حياة المؤمن أن يضحي بمكانته الاجتماعية، لأن هذه المكانة ليست مكانة، هي عبادة. في فرق بين أن تكون مكانة يضحي فيها الإنسان، إذا في مبلغ ضخم بيحل كل مشاكلك بيقول لك خير إن شاء الله، أو إذا كان في هروب بيقول لك 1000 جبان لا الله يرحمه، يضحي بسمعته من أجل مصالحه. أما المؤمن نشاطه الاجتماعي هو عبادات، فلذلك محصن من أن يؤثر المصلحة الشخصية على المكانة الاجتماعية.
أيها الإخوة، شيء ثاني وهذا أروع ما في الإيمان، أن النشاط الاجتماعي عند المؤمن له قنوات نظيفة. ما في حفلة ساهرة غنائية يرصد ريعها للأيتام، ما فيها نصيب خيري، ما في رحلة مختلطة من أجل الاطلاع على موضوع معين، فهو منضبط بقنوات نظيفة، فكل نشاطاته الاجتماعية تنضبط بقنوات نظيفة. أيها الإخوة، أنا أتمنى أن أؤكد لكم أن النشاط الاجتماعي نشاط عبادي، فأنت تنتزع إعجاب من حولك دون أن تشعر، لأنك مطبق لمنهج الله. بذكر أخ من أخواننا عمر بناء وتأخر تسجيل البناء بأسماء أصحابه لأسباب خارجة عن إرادته، فالذين اشتروا بيت من سنوات طويلة بثمن قليل جدا ارتفع سعره 20 ضعف تقريبا. عرضوا عليه مبلغ كي يسجل لهم البيت، قال لا والله أنا بعتكم وقتها وربحت عليكم وقبضت الثمن، ليس لي عندكم شيء. هو بدافع من طاعته لله ما أخذ منهم شيئا، أكبروه إكبار. أنت لمجرد أن تطيع الله في علاقاتك الاجتماعية ترقى عند الله وعند الناس، هذا هو المنهج. فلذلك القنوات الاجتماعية عند المؤمن نظيفة وطاهرة، ومظهرك الصارخ هو الآداب. علاقة الآداب بالدرس بتربية الأولاد، بطولتك أن تؤدب ولدك، ولأن يؤدب أحدكم ولده خير له من أن يتصدق كل يوم بصاع من بر. في كلمة لا تقال، في جلسة غير مؤدبة، في حركة غير مؤدبة، في ثياب غير مؤدبة، والله وفي قيادة مركبة غير مؤدبة، بيقعد جنابي هيك شيء بيقرف، وفي قيادة مركبة بأدب، في جلسة غير مؤدبة، في تعليق غير مؤدب. المؤمن مؤدب، أدبه ربه بأدب الإسلام، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.